مرحبا اخويا. السلام عليكم اعزائي الكرام، وتحية وتقدير لكم. معكم نبيل technicien spécialiste. جينا عند السيد بالضبط من مدينة وسلان، les cuisinières ديال اربعة الشعلات ديالهم، كذلك غنتيستو الفران التحتاني. المشكل ديالو ان عنده CO2، ثاني اكسيد الكربون هنا، كذلك الدخان هنا، هذا ما تيشعلش. donc غنشونجيو le brûleur، خصنا نهبطو عليه حتى المدينة الباب جديد باش نشونجيو هذا، حيت ما كاينش، وهذا القزيره ديالو راه ما كايناش. تابعنا الجزء الثاني ان شاء الله بعد ال réparation، خدمة نقية. عندنا الجزء الثاني بعد ال réparation ديالهم، تم changement ديال ال gicleur ات ديالهم في خطره. هذا المشكل ديالهم ما كاينش نهائيا تيخدم لنا، وللاسف انا بقوة التراكمات ديال الماء مثلا وقع في الجعبه blocage ديالو. الحمد لله حاولنا سرحناه، دابا راه مزيان. بدلنا هذا حتى هو ال gicleur ديالو، بدلنا ال gicleur ديال هذا حتى هو، الحمد لله مزيان على ما جيب les brûleurs. الحمد لله هو كذلك هذا على ما يبدل les brûleurs ديالو باش ما يبقاش CO2. يعني دابا الحمد لله دابا هي قديناه، دابا العافية ديالو زرقاء، ها الماء طايب. هذه هي les cuisinières، دابا الحمد لله راه مزيان. انت اخويا غنقطع من هنا، شتيها، نقطع من هنا وغادي نقطع من هنايا. شعل شعل هذيك، شعل اخويا عافاك. عندك يديك هادي هاكاك، اجي لهنا هاكاك ولي خدمة، خليك واحد شوية. ها هي الامور ديالك مزيانه هنايا، ولي طلق. اجي لهنايا، هاي بسم الله. ها هو شتي مزيان. هانت دابا الحمد لله هاي العافية ديالو زرقاء، شتيها؟ لاحظتيها؟ غير القزيره ما تتبدلها. صافي اخويا الامور ديالك. نولي نقطع هذيك، نقطع من هنا، نقطع من هنايا. دابا الحمد لله هو العافية ديالو مزيانه، شتيها؟ دابا راه ناضي اخويا، مريقل الامور ديالك اخويا. غادي نقطع من هنايا، ها هو دابا الامور ديالك هنا ناضي. صافي اخويا، ها انت باش نسدو. واحد المعلومة، هو الماء الا قستي الماء يتشتت. الله يرحم لك الوالد، وغالي راه ما كاينينش هادو، ما كاينينش. دايرين تقريبا 700 درهم 800 وانت طالع وما تلقاش. خصو surcommande في سميتو مثلا مول الدار اللي كانت هنايا وديها فاسكين ولا تجيب الماء ولا راه يتشتت. ها انت اخويا، ها انت الامور ديالك شتي، ها هو شاعل على حقو طريقو. غنقطع من هنا. ها انت اخويا الحمد لله الامور ديالك ناضيه هنايا، تتبدل هاد les brûleurs تبدل هذاك صافي، وهذاك تجيبهم من المدينة. ها الامور ديالكم مضبوطة اخويا، والله يسخر لك اخويا. بسم الله بسم الله بسم الله، والله يسخر لك اخويا.